على كيفي. نادي حكيت لي في الاوف على هلا الركبي وعلى ان بو لي زيكون نقولوا نحن نتاع الاوديو فيزوال نتاع التلفزه واحنا صغار. و نجيب لو سمحت نجيب الخطاب. توا ما استحضرتوش ما نحبوا على الاخر نذكروا بالكدا الله يرحمه. اي سيتي كيلكو شوز، كل شيء كان بدعه، كل شيء كان يظهر لنا حاجه كبيره معناتها كل شيء هونيتي موعيننا كانت مسكره، ما كانش فما انترنت، ما كانش فما يمكن البارابول المنازه هو وهكا وشتيح ورديح وبوغار وكل الحكايات الكل سنتريكس ومقني عملتهم انت البيريود هذيك عشتها. انا جوستومون سيتي واو بور موا باسكو جو فيفي ا بيزيرت il faut pas oublier معناتها مون كوتي ورا البلايك معناتها سي جو بي دير مي هكا دو سيرتين مانيير مي سي با ماهوش العاصمه معناتها حكايه اخرى معناتها سي كوم اون Benzart, بالنسبة ليا أنا c'est pas le village, je dirais pas ça, mais c'est la ville côtière, c'est ce qu'elle est. Mais عرفت من غير ما يبدا فيها برد هكا فيها سبور نوتيك. C'est très particulier معناتها en même temps c'est le petit Paris نتاع وقت الاستعمار. من بعد جيت في التسعينات هكاكا جيت نقلت en 2000 أنا معناتها خديت باكي في تونس en 2000. En 2000. وهبطت ديريكت في المزاسيس والبوغار ولا لا قبل البيريود هذه لا en fait في العمران فرانسفيل دايوغ وين امي قاعده تسكن فهم مش لازم نعطي الادريس نتاعي مي حومتي كوا ومن بعد ان فيت خرجت مشيت لباريس عامين ومن بعد عاودت رجعت كي رجعت وقتها بدينا الباركور دو كومباتون نتاع هذاك نتاع المنازه نتاع الناصر وكل شيء. اش هزيت معك جبت معك بلوتو من بنزرت؟ من بنزرت جبت معايا une certaine healthy mind معناتها جافي ان كوتي نتاع بنت شطوط شويه tu vois معناتها assez بنت بحر. اي معناتها فما ان كوتي santé mentale en même temps romantique. Romantique, je crois que je le suis et Marouche, ça n'a rien à voir avec. Romantique, en fait, c'est des haka, c'est des. كي نقولوا رومانتيك معناتها سي العلاقه بالطبيعه بالبحر بالنجوم على الاخر سي اكزاكتومون سا فوالا مش بالمعنى الجالفودي اللي نسمعوا فيه. فهمتك رومانتيك معناتها كوم لا بيريود رومانتيك في الفن معناتها اي شفت هي هكا ليماج اش تتسمى هي champêtre ça y est معناتها ترى في سيزان au sud de la France. حلو الادجكتيف هذيك اش جبت من باريس بعد جبت من باريس باش نقول لك شنو اللي كي جيت لتونس ما لقيتوش وفقدته خليته في بنزرت وما لقيتوش في تونس معناتها كي نقول في تونس في العاصمه معناتها البحر. اما j'ai rencontré une ville معناتها le côté urbain d'une ville et j'ai vécu ou je vis encore le centre-ville معناتها بالنسبة لي أنا حاجة. وانتي قصة طويلة وحب قصة حب طويلة السنتر-فيل. Oui, le centre-ville. القصبة لي بلوتو لافايت افنو حبيب بورقيبة. ما عنديش مع القصبة أنا حد حبيب بورقيبة. جملة معناتها peut-être côté مدينة يا encore. مازلت تهبط لافنيو توا؟ نمشي ديما نمشي سنتر-فيل. تمشي للسنتر-فيل شنو بحكم خدمتي وبحكم أنا معناتها mon mode de vie قضيتي كل شيء معناتها je fais en sorte اللي أنا نقعد ديما قريبة et ça me manque quand j'y vais pas. كي ما تمشيش يخلي عليك بلاصه اي لافنيو ما نقول معناتها لافايت غادي معناتها لو كوتي تونس كوا فريمون سنتر فيل. وانت تعرفها بالكدا تعرفها من المسرح الوطني صغيره وقت بن علي معناتها عشت ديزون في البلاد عرفتها وقت بن علي وعرفتها بعد voir la famille وفي العياد وكل شيء معناتها je suis plus proche de ça donc فما un côté où voilà le Belvédère Lafayette كل شيء حاجه معناتها قريبت لي برشا معناتها حتى فيها انكراج حتى في l'enfance. ما تبدلت توا بالنسبه لي انا تبدلت ديما c'est une évolution c'est dans le bon sens معناتها je vois toujours ce que j'aime voir. زيدا معناتها فما ان كوتي اندينيابل معناتها اركيتكتورال urbain فما toute la scène underground elle vient du centre-ville معناتها تجي زيدا نحكي مثلا من بعد 2011 هذوما من الحاجات اللي ربحناهم بعد 2011 من الحوم وكل شيء مي بور موا حتى هذاك تابع centre-ville
معناتها le passage le vivier هو c'est le centre-ville donc ça cette énergie aussi حضرت على النواوريه في دبو ونواوريه في وسطي ايوه مع زران عمل عليه فيلم مع منعم شويات الامير سونيا منقعي وي اي ذكرتني تعرفي في حلقه قديمه ليه حافظه دروسي سونيا منقعي تحيه ليها دايوغ يظهر لي تعرف من وقتاش ما ريتهاش وما هكا من 2002 يظهر لي جات طلت علينا في تورناج نتاع فيلم محمد دمق وقتها دار الناس مع لطفي الديري الله يرحمه ولطفي العبد اللي يا ربي فضله نادي عملت برشا من اللي انا نعرف اللي انت هبطت للافنيو في 2011 و2010 وكنت من اللي حمل حاضرين من بطحه الاتحاد للمسرح البلدي القدام الداخليه من الناس اللي شامت الغاز من الفنانين اللي كانوا في الصفوف الاماميه مع برشا فنانين دايوغ مي كنت يمكن من لي بلو جون اللي معناتها بخلاف لي زيتيديون من البوزار من المسرح من معهد المسرح اللي كانوا موجودين زاده وحاضرين برشا ما عادش يهبطوا برشا يقولوا لي ما عادش تبدلت علينا لافنيو تبدل سي باسكو ريفي وقتها كي نهبط قلبي يوجعني نتفكر شو حلمنا خاطر هما في رفض ليفيدونس اللي هي ليفولوسيون دي شوز ابري تو بو با توبوزي الحاجه هي happened معناتها سي حاجه صارت شنو باش تعمل معناتها si tu vas être dans la critique ça veut pas dire être dans le rejet de ça هذه احنا اللي ينقصنا شويه معناتها cette espèce de modération ou cette balance في انك tu peux être critique ou en même temps tu peux être dans l'admission dans l'acceptation معناتها tu l'admets معناتها تدخلها كحاجه جزء من السيتواسيون و elle fait partie de toi la situation خاطر احنا le centre ville si on se l'est approprié ou la tawa si on se met à le rejeter معناتها ça fait partie de nous c'est des espaces اللي يعني لنا برشا معناتها كفنانين احنا عندنا علاقه عندنا علاقه بال ما نقولش مناخ فما كلمه هي l'environnement المحيط عندنا علاقه بالمحيط نتاعنا اللي نعيشوا فيه واللي خاطر ناخذوا منه معناتها ناخذوها سيت انرجي اي خاطر اون لا نشربوها وعندنا سيت سنسيبيليتي باش الحاجه هذيا تخلي فينا معناتها تكون ساعات معناتها نجم حتى ترزن عليك سيت سنسيبيليتي تخليك اللي انت tu es traversé mais tu gardes des choses خاطر ما تعديش الحاجه ما تتعدلكش في معناتها دو مانيير انكونسيون تعديلك وانت تعرفي تعديلك قاعده تحس بها وقاعده تعيش فيها وقاعده تشوف فيها دونك سا تو ريست كيلكو بار كيسكو تو في دو سا هذاك هو اللي يخليك معناتها انت في ليفولوسيون في التصالح مع ليفولوسيون والا دون اون اسبيس دو هكا معناتها ريجيديتي مع الوقت ومع لو شونجمون اي لا وبحشيش وبريش شنو تحبنا نعملوا معناتها نفسخوا ونعاودوا مش نمحقوهم معناتها نمحقوا رواحنا ولا كيفاش شكون يفسخ شكون ديجا tu vois ما تنجمش ما ينجم كان يكون حاجه اللي كولكتيفمون نعيشوها ونكونوا نكونوا ذكيين في التعامل معها معناتها في التعامل مع بعضنا نخلقوا معناتها dans le mot collectif نردوها une possibilité d'aller plus loin dans un safe space والا d'aller plus loin وانت معناتها مركز على حاجه l'éternel positive l'éternel شو يقولوا bah écoute l'espoir هذيك لا معناتها انا نوستالجيا هما عرفت هاشتاغ هوب سي ان كوبل نوستالجي سلاش اللي قلتها لك على خاطر بالحق نادية نعرفك ونعرفك شخصيا. Je suis les deux, je suis pas que positive. Si j'exprime cette معناتها أما تعرف تتعامل مع النيجاتيف. كان أنا نعبر على الأمل هذايا c'est que quelque part j'en ai besoin et si j'en ai besoin لكن أنا حاجتي بيه الأمل هذا c'est que أنا بيدي معناتها je suis dans une peur bleue من الحاجات اللي قاعدة ساعات تقف زنقة الهرب وساعات تقول معناتها شنو هذا معناتها وين ماشي شنو هذا معناتها فهمتك اللي زاده هذيك
مي هذيك ما نجمش نحكيو عليها. لا ما خاطرك انسانه دو توت فاسون في نهايه الامر ما عندك لي زوتي نتاعك اللي يخليوك عنده سا زون هذيك سا زون لا زون غريز نتاعو هذيك اللي هو بركه يعرفها اللي هو سون نيون الحاجه اللي هي معناتها اما مش برشا كيفك مش في وجهك معناتها ماهوش برشا كيفك سورتو في جيلك انت من الفنانات اللي حامله مشروع في نفس الوقت عندها ان ريغار تري بوزيتيف ياسر عند تمن بالناس تمن بالاخر تمن اللي نجموا نعملوا حتى في قلب الكو نجموا نلقاو حاجه نبنيو عليها سي لا سي لو بلوز انتريسون نمشي معك لابعد من هكا سي لا سامحني معناتها البارح عرضني معناتها معرفة هولندي وهكا دان سيغتان اج قال لي مازلت كي جيت من امستردام واش نحوالك وكل شيء صافي بليزير قال لي ما عندك حتى فكره على لا شانس كو فوز افي ديريكتومون راهو اللي بدينا نحكيو على حاجه معناتها طول يحكي على انرجي ويحكي على حياه ماهوش يحكي على حاجه اخرى معناتها قال لي معناتها فما نوع من كيفاش يقولوها انا معناتها جلي انتربريتي و سي كوم سا كو تلقيتو نوع من l'évidence la systémique معناتها la normalisation des choses la حاجات elle s'est systématisée c'est des systèmes qui fonctionnent بديهية يعني حاجة بديهية حاجة معناتها c'est assez codifié c'est فما حاجة واضحة تمشي قال لي ياسر تعب الحكايه وياسر في ساعه معناتها تحس الحياه ما عندهاش طعم ما عندها حتى معنى بريسك اي سي ايسي كو سا سباس توا هوني كل شيء قاعد يصير لا حتى انا قبيله كان معنا دافيد فانديتا في التليفون اللي هو يعرف تونس وجاي لتونس من الحمامات وهذا باش نعطيو الاوراق دافيد فانديتا توقعت باش يقول لي راهو فما برشا حاجات تبدلت ولا وين كانت تونس قبل وتونس با نو معناتها هكاك تري بوزيتيف تونس محلاها كيما العاده كيما كنت نجيها قبل نفس الجو نفس فما لو ميراكل تونيزيان كل شيء سيستم دي كله معناتها نظريتك عادة هذه الاكسبسيون تونيزيان نظريت برشا ديما كي تظلم في عينينا ما عادش بها وين نمشي نقولوا احنا حقها بس احنا لو ميراكل تونيزيان وقتها نتذكروا اي سا نو دون سيت بارتيكولاريتي باش نقولش لو ميراكل خاطر سي ان مو ان بو ميستيك ميم سي ما نحشمش بيه الميستيسيزم ساعات زاد نجموا نخلطوا له فما سيستم دي تعلمنا نعيشوا بالسيستم دي معناتها كي يظهر لي كلنا نعرفوها الحكايه معناتها كل واحد من بلاصتو ديما ا مومون دوني لازم ديما عنده في مخه بلان بي يسادابت ويلقى ان بلان بي يحاول يتعايش معاه دادابتاسيون فما je trouve que les Tunisiens ils ont une force انا كتونسيه نحس روحي عندي une force d'adaptation حتى في التمثيل نقول je suis sûre كي باش نتحط في ان مارشي معناتها اللي هو ماهوش تونسي ولا نتحط في اون ديناميك اللي هي ولا انفيرونمون معناتها اكلي جون je suis sûre اللي انا tellement j'ai dû معناتها نخلق دي سيستيم ودي سو سيستيم باش نجم انا جو ريزيست ا سيغتين سيتواسيون باش نجم انا معناتها البقاء يكون عنده معناتها معنى وما نبعدش او ميم طون على انسانيتي اللي انا معناتها بون سي هذيك الاوريجين نتاعي نحس روحي اللي ما نقولش ما يصعب عليا شيء مي او موان تحاول كما قالت مسيا تحاول mais à un moment donné je sais que je trouverai la solution محلاك نادية توجور ايغال ا توا ميم كيما سنسنا وكيما عرفناك اليكران ولا سور سين ولا دون لا في توجور بوزيتيف ديما تمن وتمن اللي غدوه خير وتعمل وبرشا طاقه حلوه برشا طاقه بوزيتيف جو تو سويت تو لو سوكسي نادية في لي بروجي فيتور نتاعك ميرسي اللي جيت بحذانا سيتي ان مومون تري اغريابل ميرسي اللي قعدتوا معنا عايشك جو بوفي با فير اوترومون ميرسي اللي قعدتوا معنا كانت هذه على كيفي ميرسي اخر رونديفو معنا الجمعه هذايا فوالا بديت نتعب ساي نمشي نرتاح ويكاند بون ويكاند الناس كل قعدوا برونشي على راديو اي اف ام ميرسي ا توس نبوسكم صباح على خير